السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله راني جيتكم واحد التشكيلة تاع ملابس العيد عند محل Tom and Jerry هنا في بيرتوتا في البولفار الكبير، la placette. شوفوا la placette وراكم جايين 50 متر على la placette تصيبوا المحل تاعهم، فيه هكذا 3 niveaux Tom and Jerry اللي عندهم عده فروع، عندهم في بليده، عندهم في القليعه، عندهم في بوفاريك، وعندهم ثاني في ميسونيي وساحه الشهداء. اليوم ان شاء الله نوري لكم تشوفوا واش راهم حاطين، واحد التشكيلة تاع الملابس تهبل، وحتى الاسعار ثاني تلقاوها غير عند Tom and Jerry. شوفوا حنسيي ال maximum نفيلمي لكم les modèles و les prix و l'âge ثاني. هذا نحط لكم الجزء الاول ومن بعد نزيد نحط لكم الجزء اللي بعده، خاطر هكذا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دايرين شوفوا جهة غير تاع البنات وجهه تاع الولاد، وعندهم niveau deuxième دايرين فيه حوايج هكذا تاع كل يوم، les survêts وكامل. نبدا لكم من الجهة تاع البنات. شوفوا هذا l'ensemble داير 425 الف، فيه la jupe ولا هذيك la veste الفوقانيه تاعو، وفيه هذو les couleurs، deux couleurs راهم بقاو، ويلبس normalement من 6 شهور حتى العامين. كاين ثاني هذه la robe اللي دار ال prix تاعها 490. شوفوا كيفاش جاية، لبستها جاية حلوة. شوفوا واش راني حنوري لكم كامل، راكم حتلقاوها في الفروع اللي قلت عليهم. في البليده جاي في تخازمي. شوفوا هذه la robe 490 الف، فيها على ال rose وفيها على البيج. نجوزو ثاني هذه la robe اللي دار ال prix تاعها 575 الف، وتلبس من 3 سنين حتى ل6 سنين. راهم عندهم les couleurs، les tailles و la qualité ثاني، هذه qualité شابه. وهذه السلعة عليكم تشوفوها كامل سلعه تاع الترك. هذه دارت 540، 670، فيها les couleurs على البيج، تبدا من 3 سنين حتى 6 سنين، فيها 3 pièces. كاين ثاني هذه ايه كاين parce que نديرها من la deuxième couleur تاعها ايه. مليحة 295، هذه كيما هذه 295، هذه 280. وحده ولا تاعها تبدا واش كاتبين لي taille فيها شابه. هذو les couleurs اللي كاينين، هذه 280، كاين هذه، كاين هذا الموديل ثاني، هذا دار 265 شباب، فيه ال rose تاعو. هذا راهم يلبسوه حتى 9 حتى العامين، العامين ايه، حتى العام كاين اللي يلبسوه حتى العامين. كيما هذه 260، البخي تاعهم بزاف ايه. سماعيله 260. نعم كاين هذه ثاني، اش فيها هذه؟ شحال حلوة حلوة هذيك، دارت هذه غير كنا دخلناها اليوم موديل جديد. ايه شحال دارت 500 540 الف، من 9 شهور حتى العامين. شابه وفيها هذا الفيغ تاعها. نعم هذا هو الفيغ تاعها شابه. كان كيما هذا بقاو جوج حبات برك. ايه هذو ensemble بالسروال تاعهم، pièces بزاف شباب. شبان 8 سنين 12 سنة فيهم، جوج حبات 8 سنين برك. ايه هذوما les ensembles Barbie. ديك لا هكا ندير لهم غير هكا تبان، طلع يدك دير شوية sport، دير شوية sport. ايه ومن بعد ديري لي abonner. شفتي الفيديو تاع تخازمي؟ شفتو البارح. ايه عجبك؟ ما شاء الله فهمت مليح. تاع الفوق شحال يديروا؟ ايه هذاك باش نعرف البخي. ايه خاطر les couleurs ما باينينش في غير البخي. شفتي. هذه كيما ال prix تاعهم داير 600. 600,000. 600,000. يلبس من 7 سنين ل 10 سنين. 7 حتى ل 10. وفي هذوك les couleurs ها هم. كيما هذا 275، هذا الموديل ها 275. هادو كيما هادو بقاو لنا حبات، شوفوا. الحش شباك. حلوين في كي يلتبسوا يزيدوا يبانوا اكثر. ها 275. 275. كاين كيما هذا، شوفوا ال bleu هادي شابه. هادي 275. شابه. كاين هذا الموديل ثاني، وهذه ثاني 275. 275. فيهم هذو les couleurs هذو ها. كاين هذا الموديل ثاني. صنين. كاين ثاني هذا الموديل 275. هذه بقات فيها غير ال bleu. كاين هذا la couleur bleue قعدت. هذا الموديل ثاني. هم كاينين حوايج هكذا تاع les bébés. كاين ما شاء الله. ايه. يعني surtout تاع شهر معانا كاين. مرحبا بكم. سلمك. هذه ثاني 275 ها. هذيك 275. شوف هم كاينين هذو les couleurs، هم اللي كاينين. كاين هذيك الروج ثاني. شابة. كيف كيف 275. إيه هذه 260. كاين هذا الموديل ثاني. 30. شباب. كيما هذا 260. 260. إيه. في على الغاز. شباب. كاين كيما هذا الموديل ديال 540، 3 سنين 6 سنين يلبس ها. فيه على البيج وفيه على الفيغ. فيه ال rose. 540 من 3 سنين 6 سنين. كاين على الفيغ. كاين هذا 580 على ال rose، وكاين هذا على ال jaune ها داير 490، يحبس حتى 6 سنين. هيا خلاص. شوفي هذه 120 تهبل. شوف salopette 120. فيها noir. شوف شحال تلبس، شحال فيها؟ ايه. تبدا من عامين 3. من عامين 3. ايه شوف فيها جين وفيها على اللون ال marron ال noir. noir، jean foncé، jean clair، وفيها جين. كاين هذه دارت 175. كاينه هذه ايه هاي 210. فيهم زوج les couleurs هاي. هذه les ensembles. بنا ديروا لها abonner ما شاء الله. يسلمك يسلمك، يعطيك الصحة حنان، يعطيك الصحة يسلمك. 550,000. 500. تلبس حتى 5 سنين. من عامين حتى ل5، وفيها البيج ثاني تاعها. و les couleurs تاعها فيها البيج هاي. هذيك شوفوا البيج تاعها. شباب. هذه تجيها كامل تاع les ensembles. نعم، فيها ال rose. فيها ال rose. شباب، فيها ال rose، فيها gris، فيها doré. هذا الموديل على الغوج 560. كيف كيف يلبس من عامين حتى ل5. في موديل بزاف شابين البنات، ما تندموش عليهم. شباب هذا l'ensemble. انعم. هاوليك ال rose تاعو وهذاك الغوج اللي ليها تاعو. كاين هذو les ensembles ثاني. هذا بزاف classe وبزاف شباب. ايه يبقى هذا تاع هذا عامين. عامين. فيه ثاني ال bleu تاعو كيما هادو بقاو لنا حبات. هاوليك ال bleu تاعو. وال prix تاعو؟ روعه ما شاء الله. ال prix تاعو دار 570. يلبس لك من عامين حتى 5 سنين. ايه هذا ال rose تاعو. كملوا مع les ensembles. هذا موديل جديد دخلناه اليوم. 490 هذا. فيه الباش ثاني تاعو يلبس لك من عامين حتى 5 سنين. La jupe هذو كامل les ensembles فيهم les jupes. كامل les ensembles اللي فيهم jupe منا لتحت، هذا كامل فيهم les ensembles. هذا الغوش تاعو. كاين هذا الموديل ثاني. prix تاعو؟ prix تاعو 520. يلبس لكم من 3 سنين حتى 6 سنين. ايه يحبس في 6 سنين. نعم في 6 سنين. هذا الموديل ثاني، هذا ensemble سروال gilet و tricot. هذا double face. ايه double face. وال prix تاعو؟ ال prix تاعو دار 570 الف. يلبس لك من عامين حتى 5 سنين. وفيه la couleur هذه ثاني. ايه شابه. La veste double face. La veste double face نعم. ايه وفيها jean double face وفيها جين، سروال تاعها هاي. كاين ثاني هذا الموديل la veste. هذاك موديل بزاف شباب. ايه هذا روعه simple شباب ما شاء الله. انا ثاني نحب ال simple، حاجة simple ما شاء الله. صح. ايه شوف شابه كيما هذا ال prix تاعو دار 655. يلبس من 6 سنين حتى 9 سنين. وفيه الغوج فيه ال rose. ها كاين سلع الله يبارك. مرحبا بكم. يسلمك. وهذا الغوج نورتينا اليوم في الحانوت. يسلمك ربي يحفظك. الله يسلمك. هذا الغوج. عندنا موديل دار حائله، موديل ما شاء الله. هذا الموديل دار حاله دار 515. يلبس لك من 9 شهور حتى العامين. وعندنا الكبير تاعو كيما هذا في هذا الموطارت، في هذا الباج تاعو. الباج تاعو هذا ال beige modèle يعني روعه ما شاء الله. Modèle bien يحبس حتى العامين. هذا كيما هذا الصغير يحبس حتى العامين، من 9 شهور حتى العامين. هاي باش نحطو لهم برك من 9 شهور حتى العامين. ال prix تاعو دار 515. نعم. فيه ال rose ثاني. هذا ال rose تاعو. هذا هو ال rose تاعو. هاوليك ال rose تاعو شباب. موديل ما شاء الله يعني موديل simple وشباب هايل. لا بس الحمد لله انت مليحة. الله يسلمك تعيشك. البيج. كاين هذا ثاني الموديل، هذا صحاب 14 15 16. مرحبا بكم. ايه حتى 16 سنة يلبس. ايه 16. انا عمرهم حتى 16 حتى 14، من 11 حتى 14. ايه هذا وقيل 16. هذا هاوليك يبدا من 11 حتى 14. يعني تاع اصحاب 11 12 13 14 ما نسيناكم. ايه هذو كامل فيهم pantalon jean carré. La veste تاعهم كيما هذا. هاوليك سبانه كيفاش يجي. سمحي. وهاوليك تاعهم. كيما هذا ال prix تاعو دار 690 الف. يلبس لك من 11 حتى 14 سنة. هذا الموديل دار 650 الف. يلبس حتى 8 سنين. هذا ثاني موديل بزاف شباب، فيه الغوج. هاوديك موديل ثاني بزاف شباب. في على ال marron، في على ال rouge. marron ال rouge انعم. ال prix تاعو دار 590. كاين هذا على ال rose من عامين حتى 5. وفي على البيج. على هذا ال noir. هذا موديل واحد اخر. 620. بسيرتات تاعو la jupe وال prix كيما هذا دار 650 الف. 650. l'âge تاعو يلبس لك من 50 حتى ل 7. ايوا. وفيه ال marron وفيه ال rose. يب.